الغثيان والقيء والإحساس بالامتلاء والشبع المبكر، وحرقة كده في المعدة وفي الفم المعدة، من الحاجات المزعجة جدا جدا جدا، واللي يمكن بتسبب آلام لناس كتيرة جدا لا يعلم بحالهم إلا الله سبحانه وتعالى. اليوم جايبالكم حل مثالي لكل حد بيعاني من هذه المشاكل، خصوصا الارتجاع المريء والالتهاب المريء، الناس اللي بتعاني من قولون، متلازمة القولون، الناس اللي بتعاني من إمساك، عسر هضم، مشاكل كتيرة في المعدة. عايزاكم تركزوا معايا كويس جدا وتسمعوني لنهاية الفيديو، لأن اليوم جايبالكم حل رائع. يمكن دكاترة كتير بينصحوا بهذا الدواء، هو فعلا حل مثالي. أنا عن تجربتي الشخصية الحمد لله رب العالمين، بعد سنين طويلة من المعاناة وبعد تجربة أدوية كتيرة والله والعظيم، يمكن ده من أحسن الأدوية اللي يمكن أجابت معايا نتائج. النهاردة هكلمكم عن تجربتي الشخصية مع الكبرايد أو الكبريد، وده من العلاجات اللي بينصح بيها أطباء. يمكن أنا رحت لدكاترة كتيرة جدا، من ضمن الأطباء اللي أنا رحت لهم 2 أو 3 نصحوني بيه فعلا استخدمتهم. بس يمكن الدكتور الأولاني لما رحت له عطاهوني مع أدوية تانية كانت غير متناسبة معايا، فما كانش بيجيب معايا نتيجة كويسة. أما الدكتور الأخراني اللي أنا ماشية معاه دلوقتي عطاهوني مع أدوية بقت مناسبة للحالة الصحية بتاعتي، فبدأ يجيب معايا نتيجة. أنا واحدة من الناس اللي كنت بعاني من ارتجاع المريء، بعاني من انتفاخ دايما في البطن، إحساس إن أنا شبعانة دايما طول الوقت. ده سبب لي طبعا نقصان في الوزن شديد جدا جدا وفي خلال فترة قصيرة. كمان الموضوع بدأ يتطور ان يحصل عندي امساك. فالكبرايد من الحاجات الحلوة جدا اللي خلتني دايما حاسة نفسي عايزة اكل، حاسة نفسي غثيان وقيء بدأ يقل معايا بشكل كويس جدا. كمان بيعالج ومساعد في حالات قرحة المعدة. ايوه نسيت اقول لكم كمان ان هو لو انتي دايما بتحسي بوجود كتلة في الحلق او في حاجة خانقاكي، ده برضو من ضمن اعراض ارتجاع المريء، فهو حلو جدا للموضوع ده، بيعالج صعوبة البلع. يعني هو من الحاجات اللي بينصح بيها الاطباء في علاج مشاكل مختلفة، منها كمان القولون العصبي. القولون العصبي هو حالة بتعتبر اضطراب شائع، بيكون عبارة عن تقلصات في البطن او ألم في البطن، بيحصل عنه انتفاخ او امساك، احيانا عند بعض الاشخاص بيحصل اسهال. فالموضوع ده برضو لو انت عندك قولون عصبي او تهيج المثران، فالكبسولات دي رائعة، ولكن من المهم جدا ان احنا نلتزم بالجرعات ونحدد ليها مواعيد ثابتة. هي الجرعات بتبقى في معظم الاحوال 3 مرات في اليوم، قبل الاكل بنص ساعة. اوعي تماما ان انتي تاخديها بعد الاكل، لان ده هيقلل من فعالية الدواء. كمان ما ينفعش تاخديه او تاكلي على طول، ده برضو هيقلل من فعالية الدواء. لو بتاخدي ادوية تانية حاولي ان انتي تعملي فترة زمنية ما بين دواء الكبرايد والكبسولات التانية عشان ما يحصلش اي مشاكل بينهم. الجرعات طبعا الطبيب وحده هو اللي بيحددها، او مدة العلاج طبيب وحده هو اللي بيحددها. ممكن تتراوح ما بين 1 ل8 اسابيع، ده يعني اقصر مدة ممكنة. في دكاترة بينصحوا لفترة اطول من كده. من المستحسن ان هو بيتم تناول الكبرايد قبل وجبات الطعام بحوالي نص ساعة، او تناوليه كل يوم. حاولي قدر المستطاع في الوقت نفسه، لان ده هيساعدك جدا في علاج المشكلة. في حالة نسيان الجرعة على طول لو انت ذكرتيها ابدأي في تناوليها فورا. اما لو كان حان وقت الجرعة التانية، في الحالة دي يجب تفويت الجرعة المنسية وخدي الجرعات بتاعتك المعتادة، بس حاولي انك ما تضعفيش الجرعة عشان تعوضي الجرعة المنسية. هو ده اهم ما يميزه. طبعا في ليه بعض الاثار الجانبية ولكن نادرة الحدوث، يعني بتحدث يعني فين وفين عند بعض الاشخاص، زي مثلا الناس اللي عندهم حساسية من ادوية معينة، او حساسية من المادة الفعالة الموجودة في الدواء ده. مينفعش تكوني تستخدميه او
لازم تكوني بتستخدميه بحذر في حالات صحية معينة، زي لو كنتي حامل او بتخططي للإنجاب او بتمارسي الرضاعة الطبيعية. لو كان عندك مشاكل في الكبد او الكليتين فما ينفعش تستعملي الكبسولات، خصوصا الناس اللي بيعانوا من كسور شديد في وظائف الكبد او الكلى. كمان الناس اللي بتعاني من مشاكل في القلب، خصوصا عدم انتظام ضربات القلب. الناس اللي عندهم انسداد في الجهاز الهضمي او نزيف داخلي، او عندهم ورم معين في الغدة النخامية، او لو كنت بتاخدي ادوية اخرى، او لو كان عندك شلل رعاش. في كل الحالات السابقة دي مينفعش تستخدمي الدواء، او لو الطبيب نصحك بيه فلازم تستخدميه بإرشادات معينة، وتكون في متابعة دورية مع الطبيب. واخيرا اتمنى الشفاء لكل كل المرضى. عايزة منكم بس ان انتوا تعملوا لايك وشير واشتراك في القناة لو لسه ما اشتركتوش. اشوفكم في حلقة جديدة.